السلام عليكم خواتاتي، واش راكم لاباس؟ صحة لاباس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا معي خواتاتي، انا اليوم راني جيتكم فيديو تحضير المتة اللي عبارة عن tisane مثل الجزائر، ولكن تحضر بطريقة اخرى. شوفوا معي خواتي، تسخني الماء وتحطي قليلا من المتة tisane، يعني تحطيها في الماء وتسكبي عليها ماء سخن وتشربيها بهذه الملعقة spéciale اللي هي تشربيها، فهمتي، مثقوبة. تشربيها ساخنة وتزيدي لها الماء كل مرة. يعني هي مذاقها رائع وصحية، وخاصة إذا ما شربتيش بالسكر. وأنا رحت لواحدة صديقتي سورية حضرتها لي، يعطيها الصحة والعافية وربي يعطيها ما تتمنى. ونهدي لكم هذا الفيديو، نهدي لكم هذا الفيديو لكم للمتتبعين تاعي، وأتمنى لكم المزيد من النجاح والتوفيق، وإن شاء الله ربي يحقق لكم كل ما تتمنوا. إن شاء الله قنواتكم تحصل المليونية ومزيد من الأرباح إن شاء الله، وربي يفرجها عليكم إن شاء الله. وأنتم المتتبعين تاعي أنايا غاليين عندي بزاف وعزاز عليا. لأي واحد يتبعني أنا في القناة تاعي مشترك، انا نعرف المشتركين تاوعي، نعرفهم، ونعرف يشتركوا، ونعرف يتبعوني، ونعرف شكون من الدول اللي يتبعوني، ونعرف شكون من الدول اللي انا نتبعهم وما يتبعونيش. وانتم نحبكم بزاف بزاف وربي. وحنا ناس نات من نحبوا النجاح للجميع. وش نقول لكم، يا السلام عليكم، ما تنساوش بالمشاهدة والاشتراك وتفعيل الجرس، والسلام عليكم.